السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي بقيتو تنتمنى انكم تكونوا على خير وبخير واحسن الاحوال. اهلا بصحاب الديكور والتاويل. اليوم جيت بهاد العلبة اللي غادي تشوفوا اللي جات راقية وجميلة، انكم تقدروا ديروا منها مشروع مربح ولا تقدموها كهدية للمناسبات والافراح. دابا قربوا هاد المناسبات ونقدروا نلفوها كهدية ونعطيوها وما نتحشموش، لان حاجة راقية وجميلة من صنع يديكم. اذا يلا معايا باش نشوفوا كيفاش صوبنا هاد العلبة على بركة الله. اذا نبداو غادي نحتاجو ان شاء الله هاد القطاع ديال حامل، تتشوفوا حامل هذا تصلح لحامل المناديل اللي هو بالبلاستيك اللي كنت استعملته من قبل. هانتوما تيتقطع بسهوله، اللي كنت استعملته من قبل في واحد لا فيديو ديال واحد الصينيه ولا بلاطو اللي حتى هي جات راقيه وجميله. اذا غادي نولي نستعمل هادو عاوتاني لهاد الحامل الحلويات، هاد العلبه هذه. اذا هذه حتى هي علبه صغيره ديال البلاستيك اللي تتشوفوا حتى هي. هادو وجدتهم عند مالي الاواني في المغرب. ملي مشيت للمغرب كنت ندير نشيت نشوف شي حوايج اللي تنقول هذه غادي نحتاجها. هذيك ديال حامل المناديل كما قلت راني ما شريتهاش، غاليه عند مالي صحاب الاواني، تنظن شريتها بشي 3 دراهم. وهذيك العلبه حتى هي ماشي ما غالياش، واللون ديالهم ربما تكونوا تتشوفوهم ولكن ما عمركم عطيتوهم اهتمام. انا خديتهم باش نستعملهم، نعاود لهم اعاده تدوير لشي حوايج. اذا غادي نستعملهم، صبغتهم باللون الفضي كما وريتكم. عطاهم هذا الشكل، هذا اللوين هذا اللي جا راقي، والذهبي والفضي والنحاسي تيعطي حاجه راقيه للاشياء اللي تنصبغوها بهذه الالوان هذه. اذا غادي صبغتهم هنايا. هذوك التحتاني ديال ديك حامل الحلويات اللي قطعت، حامل الحلويات سمحوا لي، حامل المناديل اللي قطعتها نتوما شفتيهم كي دايرين، خليتهم قلت غادي نحتاجهم لهذا الفيديو ان شاء الله، وغتشوفوا معايا علاش احتاجيتهم. اذا صبغتهم حتى هو بالفضي. وهنايا هذيك العلبه خديت انا غير الغطاء ديالها، هذا الغطايه صبغتها باللون الفضي حتى هو. اذا غادي نشوفوا كيفاش غادي نديروا لهذا الفيديو. هنايا غادي نحتاج لهذه المرآة اللي غادي ناخذها القياس اللي فيها 28 سنتيمتر في الطول و 28 سنتيمتر في العرض لانها مربعه. اذا هذا هو القياس اللي خديت. وهنايا خديت هادو اللي القاعده ديال ديك اللي قطعت ديال ديك حامل المناديل اللي غادي نحيد منهم ديك البلاستيك اللي مازال، ديك الشوائب نزيد نصوبهم مزيان، نقطعهم مزيان. وهنايا غادي ندير هذا مسدس الشم باش غادي نلصقهم. اذا غادي نحتاجهم بحال رجيلات. اذا هذه هي الفكره اللي جاتني انني نستعملهم، فعاودت غادي نقلب على رجيلات اخرين، درت هادو هما اللي غادي يكونوا الرجيلات ديال هاد العلبه. وجاو دابا تشوفوا النهايه جاو راقيين حتى هما. اذا غادي ناخذ القياسات من الجوانب باش نحطهم على هذا الشكل في الوسط. وبالنسبه للمسدس الشمع، بالنسبه للشمع الا كان سائل جدا وساخن جدا راه تيقبط مزيان، تيلصق مزيان، لان تتكرر هذه الاسئله بان مسدس الشمع ما تيلصقش مزيان. على حسب اللي عندكم، على حسب لا كاليتي والجوده ديال الشمع اللي تتاخذوا. دائما خذوا الحاجه، ما تاخذوش الحاجه ديال بروميي بري، الحاجه رخيصه. خذوا حاجه زوينه باش هكاك ما تكونوش ما تعاودوا لهاش عاوتاني الساق ديالها. اذا هانتوما غادي نستمر على هذه الطريقه بهكا هذا الشكل. شوفوا كي جاو الرجيلات وغادي يجيو راقيين حتى هما. هانتوما عندهم هما اصلا الرجيلات ديالهم وانا استعملتهم. اذا غادي نبدا حاجه اخرى، هي ان هذا السلادي اللي تشوفوا هذا جبانه ديال البلاستيك، بما ان جا الوقت ديال فصل الصيف تنجبروا هاد السلادي متواجدين، لان تيكون الباربيكيو الناس تحتاجهم البيكنيك، تحتاجهم البحر، تيكونوا ساهلين في الترونسبور ديالهم. فوق داكشي تيكونوا راقيين هكا. انا جبرتهم وانتم تقدروا تعوضوهم بديال الزاج، تمشيو عند مالين الزاج وتاخذوا القياس ديال ديك المرآة ديال العلبه. وهذه حتى هي تقدروا تاخذوها عند مالين الزاج، مالين المرايات، راه تيقطعوهم على حسب القياس اللي بغيتو وعلى حسب الطريقه اللي بغيتو. في البلاد الحمد لله كلشي موجود ونقدروا ناخذهم. واما ديروا بليكسي غلاس لانه تيكون حتى هو ساهل وتيكون خفيف وحتى هو تيتقطع عند مالين اللي تيبيعوا هاد اللوازم هذه، عند لي دروغري سولوا غادي تلقاو. اذا والقياسات تبقى اختياريه. غادي نرجعوا للفيديو ديالنا. هذيك الغطايه اللي درت
هانتوما شفتوا خديت لها القياس ديالها ديال الكرتون اللي غادي نلصقو باش تلصق مزيان، لان الجوانب ديالها رقيقين. قلت من الاحسن باش ندير لها التحتاني وفوق داكشي باش نغطي لها التحتاني ديالها باش ما يبقاش يبين. اذا درت له هذا الكرتون هذا لصقته، ومن بعد غادي ندير له هاد حامل، سمحوا لي اليوم ما عرفت شنو واقع لي. غادي ندير له هاد الورق اللاصق من التحت اللي تيعطي ديك لابغيونس، وانتم ديروا اما تصبغوا الكرتون وصافي حتى هو بالفضي. انا فضلت انني ندير هذا. اذا هذه هي الطريقه باش صوبت ديك الغطايه. هنايا غادي نرجعوا غادي ناخذ ديك القطع، 4 القطع اللي صبغت، اللي غادي نحطهم فوق هاد الصاله ديال اللي غتكون الغطايه ديال ديك العلبه. اذا هانتوما غادي نديرهم في الوسط 4 ديال القطع اللي غادي ناخذ وغادي نحطهم على هاد الطريقه. وهادو اللي تتشوفوا في صبعاني ديال اللي تيحميو الصبعان من مسدس الشمع اللي تيحرق، غادي تجبروهم في امازون. راني حاطاهم في الرابط، اللي بغى ياخذهم راه حاطاهم في الرابط اسفل الفيديو. وبغيت نشير لواحد الحاجه، هو اننا المواد اللي تلقاو حنايا تقدر نتوما تلقاوهاش، ولكن دائما تعوضوا. ما شاء الله كاينين متتبعات معايا اللي ما شاء الله صيفطوا لي في انستغرام داكشي اللي داروا وغيروا، وكنت فرحانه لانهم جبروا البديل. لان تقدروا تجبروا البديل. الانسان انا تنعطيكم الفكره والقياسات والالوان، ولكن تبقى الاختيار دائما لكم. الفكره موجوده، ولكن دائما خص يكون الا جبرتوا كيفاش تغيروا شي شويش بالنسبه للماتيير، المواد اللي ما تتجبرش عندكم، اللي ما تتجبرش عن اللي عندي انا ما عندكمش، تقدروا تغيروها. وكنت فرحانه بالبنات اللي صيفطوا لي داكشي اللي صوبوا فرانشمون داكشي كان روعه وراقي وغزال وما شاء الله، وكانت البصمه ديالهم حتى هي تتحط فيها ما شاء الله. اذا تنشجعكم انكم نتوما تحاولوا ديروا هاد الاعمال اليدويه، لانها روعه واحد ملي تيبدا راه تتبدا حاجه تتقولي خصني ندير حاجه اخرى. اذا غادي نستمر. حطيت الغطايه من الفوق، هانتوما شوفوا كيفاش جات راقيه، ومن حدي تنزيد نزينها وهي تزيد ترقى بديك الشكل اللي تنعطيها ديك الرقي. اذا هنايا ديك الاستخاص اللي حتى هو تيتواجد عند صحاب اللي تيبيعوا لوازم الخياطه، وربما تلقاوش لان ما بقاش متواجد بزاف، لان في الخياطه ما بقاوش يستعملوا بزاف. كاين استخاص اخرين، كاين اشكال جداد والموديلات تيتغيروا، ولكن تنظن انهم مازالين موجودين. تقدروا تجبروهم حتى اللي تيبيعوا ديك المستلزمات ديال الحفلات، اللي تيبيعوا باش نصوبوا ديك السليلات الصغيورين ديال السبوع اللي تنديروا فيهم لي دراجي. هادوك اللي تيبيعوا هذيك الشيء راه تلقى عندهم هاد استخاص، لانهم بين لوازم ديال الحفلات والمناسبات. اذا انا تنقول لكم فين غادي تلقاوهم. وتنتمنى ان الفيديو ملي تبقاو تشوفوه من الاول حتى الاخر، لانه مهم انكم تشوفوا الفيديو من الاول حتى التالي، لانني انا تنذكر بعض المره هاد المسائل هذه فين غنلقاو هذه عند مال الخياطه، عند دروغري، عند هذه. ولكن للاسف ان الاسئله في نفس الفيديو بعض المرات تنكون ذكرتها وتتولي تكرر عليا الاسئله في الكومونتير، منين نجيبوا هذه. هذا دليل على ان الفيديو ما تيتشافش من الاول حتى الاخر. وانا تنطلب منكم رجاء زعما ان الفيديو يتشاف، لانه ما تنديروهش طوال. الفيديو تيطيح علينا حنايا، راه حنا تنتعذبوا انني تنحط الفيديو وفيه مونتاج، فيه هذه بزاف د الحوايج اللي نتوما وراء حنا وراء الكواليس، راه كاين حاجات تاخذ منا وقت وجهد. على ديك الشيء تنتمنى انكم نتوما تاخذوا الوقت معنا وتشوفوا هذا الفيديو من الاول حتى الاخر، لان ما تنديرهمش ان لي فيديو طوال. وهذا رجاء، لان هذه على الاقل تاخذوا وقت باش تشوفوا الفيديو، باش تعطيهم قيمه، غير الانسان اللي تيتعذب على هذا الفيديو. وسمحوا لي على هذا الكلام هذا. اذا غادي نستمر، غادي نحط هذا الاستخاص فوق هذه المرايه لان جات خاويه. اذا عطيها هذا الشكل ديال حتى هي ديال هذا الاستخاص باش ما تبقاش خاويه، مرايه بادنا عاديه. اذا شوفوا الشكل ملي تتبدل، ملي تديروا لها شي هذا تتغير الشكل ديالها. وهنا تنوريكم هذوك الرجيلات، شوف كي جاو راقيين، مع عندهم واحد الشكل، واحد الرسم فيهم زويون. هنا ما تيبانش ولكن تيجي. وشوفوا الشكل صراحه شكل راقي، وتقولش مصوبه باليد، وهي انها ملي تدير الحاجه باليد تتعطيها واحد البصمه ديالك. شوفوا كي جات راقيه،
تقولي مشريه وهي مصوبه في الدار. اذا علاش لا ناخذ وقيات ونصوبوا ونحاولوا نفكروا كيفاش نديروا الحاجه. وهذا هو الشكل النهائي ديال هذه العلبه اللي عجبتني انا. وتقدروا تعطيوها هديه وانتم مفتخرين بان حطيتوا فيها البصمه ديالكم وحاجه من يديكم وصنع يديكم. اذا تنتمنى ان نتوما تعجبكم. الى عجبكم الفيديو كما تنقول دائما ما تنسوش انكم ديروا لايكات، وبالنسبه للجداد ما يتردوش انهم يديروا الاشتراك. ونقول لكم تبارك الله عليكم الغزالات، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.